يعني بيرو خارج الاهلي، او ما انت هتبقي عليه؟ يعني انت هتبقي عليه بعد كل ده؟ هتبقي عليه. هتقول قول لي هو عمل ايه؟ الراجل لعب 7 أو 8 مواجهات، خسر منهم 2 وتعادل في الباقي، وكسبنا واحده، انا اسف، بتاعت فاركو، لسه في اول الدوري. ولا لا هتبقي عليه لحد اخر الدوري لما الاهلي يبقى مركزه ال 17 ونهبط؟ ولا ايه؟ مش فاهم بجد والله يا جماعه. اللي بيحصل ده كتير يا جدعان، بجد اللي بيحصل ده كتير قوي. اللي بيحصل ده كتير. جمهور الاهلي يا جدعان محتاج ان هو يحس ان الفرقه اللي معاه دي بتلعب كوره. انا مش معقوله جايب كل النجوم دي ومفيش حتى شكل حلو في الملعب. اخسر بس شكلك يبقى حلو. انا لا شايف شكل ولا شايف لون ولا شايف طعم ولا شايف اي حاجه. هو ده الاهلي؟ هو ده الاهلي؟ هو ده الاهلي؟ هو ده؟ ازاي يا جدعان؟ ازاي يعني؟ ازاي يعني بجد؟ لنا الله والله، لنا الله اللي بيحصل ده كتير.